السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الشباب. اول حاجة غادي نديروها فاش كندخلوا ال Forex Factory، كتكون واحد الواجهة كتبان لينا شي شوية اللي صعيبة ومعقده، هو واحد الموقع كنحتاجو ديال الاخبار. كيبان لينا شي شوية صعيب، ولكن راه عادي غير بالنسبة للمرة الاولى ملي كتدخلوا لل site. donc راه كيستعملوه بزاف ديال الناس في العالم، كيحتاجوه باش يقراو شنو كاين في الاخبار وشنو هما الاخبار اللي غادي تكون ايجابية علينا او سلبية علينا. donc دابا ما نطولوش الهضره، غادي نشوفوا شنو هما الحوايج اللي غادي نحتاجوهم هنايا. donc بالنسبة لكم نتوما تقدروا ديروا create an account، غادي تجيو لهنايا غديروا الاسم وال password و عاوتاني دوبليو password والايميل ديالكم والبلاد اللي نتوما منها، وكتاكتيفيو هادي وكديروا create an account. donc انا ما غاديش نحتاج هادشي لانني بلا ما نسجل قادر نخدم بال site normal. donc هنايا كتعزلوا ال time، كديروا كازابلانكا على حساب الوقت ديال المغرب باش تسهل عليكم القضية وتعرفوا اش من وقيته راه حنا واش من وقيته غيكونوا الاخبار. donc هنايا كاينين les posts اللي كيحطوه هنايا و les commentaires وبزاف ديال الحوايج ما غاديش تحتاجوهم. كاينين هنايا les trades كتكوبيهم لا بغيتو. donc هادشي ما يصلحش ليكم لحقاش نتوما trader كتعتمدوا على راسكم وما كتنقلوش من الناس. donc هنا كاين news، هنا كتجيو تقراو ال news لا بغيتو بلا ما تدخلوا المواقع ديال الاخبار. وكاين calendar، هذا هو اللي كنحتاجوه حنايا. وكاين market، كتعزلوا les markets كتشوفوهم، ها هما هنايا كتشوفوا ال charts ديالك. وكاين broker، donc هنا كتشوفوا احسن ال brokers المصنفين عالميا باش تدخلوا فيهم، يكونوا مزيانين وما يكونوش نصابه. donc راه ال brokers اللي كيكونوا محطوطين هنايا راه كيكونوا موثوقين 100%. donc ها هما كاينين بزاف ديال ال brokers هنايا. يلا donc حنا هادشي ما غاديش نحتاجو اليوم، جينا غير نفهمو كيفاش نخدمو Forex Factory لاننا نطور المستوى ديالنا. donc غادي نجيو لل calendar، غادي نعزلو شنو كاين هنايا market اللي كنخدمو به. donc حنايا كنخدمو بال USD اللي هو الدولار، ما كنخدموش حتى شي market اخر. donc انت الا كنتي كتخدم بشي عمله واحدة اخرى غادي تعزل العملة اللي بغيتي. donc كتجي لهاد الايقونه هادي الخضراء اللي هنايا كيكونوا all، انت شنو كدير؟ كدير none وكتعزل العملة اللي باغي. و donc هنايا كيكونوا بزاف ديال الحوايج على الاخبار. donc هادو كيكونوا all، انت كدير اختيار ديالك الاخبار اللي باغي تعرف. donc من الاحسن كيبقى تخليهم هكا كمبتدئ، غادي تخليهم هكا لحقاش غادي تحتاجهم. اللون الرمادي تعني ان اليوم كاين عيد الابناك، اللون الاصفر تعني ان كاين الخبر ولكن خفيف بزاف، واللون البرتقالي تعني خبر متوسط، واللون الاحمر تعني ان كاين خبر قوي وقوي بزاف بزاف. غنديرو apply. donc ها هما هنايا كاينين كاع الاخبار، كتجي انت كتعزل النهار اللي باغي تشوف. غنديرو Monday، ها هما الاخبار اللي دازو. donc كانوا غير اخبار صفر خفاف. وكتجي تزلزل مثلا الثلاثاء، ها هو ها الاخبار اللي كانوا فيه غير جوج الاخبار حمر مع 2:45 ديال المغرب. راه ساهله، كاين شي حاجة صعيبة هنايا بزاف. donc وهنايا في هاد الطواسه كتجي كتشوف الخبر شنو خرج وفي شمن التاريخ اللي خرج به وشنو طاري فيه. donc هنايا كتجي كتعرف وكتقرا ال data ديالو. donc وعندك هنايا نفس الشيء. تاني حاجة غادي تعزلو لا بغيتو سيمانة كاملة باش تهناو، ها هي السيمانة كاملة وكتشوفوا الأخبار اللي كاينين عندنا في السيمانة كاملة. donc هنايا كاين الأخبار الصفر، راكم عارفين بأنهم ما كيحركوش ال market. جوج أخبار حمر راه déjà دازو مع 2:45 نهار الثلاث ونهار الأربع اللي هو اليوم، déjà دازو أخبار الصفر وخفافين ما حركوش لينا ال market. donc ال market غيكون غالبيا كيرانجي وما كيتحركش بزاف. الاخبار اللي كاينين غدا ان شاء الله. مع 1:30. donc كيعلينا نتجنبوا في هاد الوقيته هادي مع 1:30 ال market ونهربوا منه، كي manipuler بزاف وغادي يقدر يمرج لينا ال capital ديالنا ونوليو ال zéro. donc علينا نتجنبوا ال market في هاد الاوقات هادو. فغادي نجيو لهنايا، غادي نهبطو وغادي نشوفو شنو كاين عندنا هنا. كاين les sessions، donc هنا كنعرفو les sessions اللي حنا فيهم. donc هاد ال time هذا راه كيتحرك، كتعرف فيه les sessions اللي كاينين فيهم حنايا. donc هادي سيدني وطوكيو، donc راه واضحين. دابا راه حنا في l'Asie session، هاد الوقيته هادي راه حنا في l'Asie session. donc هنايا الا كان هاد الخط هذا هنايا راه كيعني اننا في London session، كان هنايا راه كيعني اننا في نيويورك session. donc راه ساهل هادشي هذا. الحوايج الاخرين من هنايا كنتو غادي تحتاجوهم تقراوهم قراوهم، ما كنتوش غادي تحتاجوهم ما تقراوهمش. بالنسبة لي انايا تنجي تنشوف غير الخبر اللي كاين وبعدا كنخرج بحالي.